السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم فيديو جديد ان شاء الله. بالنسبة للفيديو فغادي يكون طريقة ديال وضع الاواني في آلة الاواني بطريقة صحيحة باش يخرجوا الاواني ديالنا نضاف بزاف وما يكونوش مضبين وما يكونش فيهم الوسخ. فهاد الطريقة هي الصحيحة وما تغلطوش. انا غادي نعطيكم معلومات مهمة فمن الاحسن انكم تفرجوا لا فيديو من الاول حتى التالي باش هكا ما تضيعوش عليكم حتى شي معلومه. وخاصه بالنسبه للناس اللي كيكونوا يلا خداو آلة الاواني يلا في البدايه وكيبغيو انهم يشغلوا الآلة وما كيعرفوش كيفاش يبداو. فهذه هي الطريقه الصحيحه لوضع الاواني. فغادي نخليكم معايا كنعتذر. اول شيء كنبداو به هي الاعلى. فالشبكه الاولى اللي كتكون في الاعلى يكون عندنا هاد الطريقه هذه، يعني هذه اللي كتكون عندنا هنا بالنسبه للكيسان. يعني كي كيكون عندنا الكيسان كنوضعوا الكيسان لتحت وكنغلقوا عليهم. اذا ما كانوش كيسان صغار فغادي ناخذوا دائما هاد الاولى والثانيه كيكونوا بالنسبه للكيسان. هنا كنحطوا بهاد الطريقه هذه الكيسان ديالنا طريقه فوالا. وهنايا كناخذوا الكيسان الصغار بهاد الطريقه. وكنكملوا هنا الكيسان كامل اللي عندنا. يعني هنايا وضع الكيسان. فهاد الطبقه هذه الفوقانيه اللي كتبقى هنايا انا كنوضع فيها المقلاة كاسرون ومقلاة ثانيه. فبالنسبه لهاد المقلاة هذه كيف ما كتشوفوا غلط انكم تحطوا المقلاة هكا. قبل ما ديروها في الآلة ديال الاواني غتحيدوا هاد لاصوص طوماط اللي كاينه وعاد غادي تحطوها. غادي نفوتوا عليها شويه ديال الماء فوالا. هنايا من بعد ما فوتنا عليها شويه ديال الماء غادي نحطوها الفرصه هنا. دونك الطريقه ديال ان ما خاص يجي واحد فوق واحد حيت الماء ما غاديش يوصل لفوق. فوالا خاص ضروري تخليو النصف في النصف. يعني درنا المقلاة غنخليو النص ونحطوا الكاسرونه ونخليو النص ونحطوا المقلاة الثانيه. من بعد مثلا عندنا هذه ديال البلاستيك غنحطوها هنا بهذه الطريقه. وديما نقلبوا المواعن، ما تحطوش المواعن ديالكم بهذه الطريقه الفوق لان الماء ما غاديش يوصل. فالماء كيجي من التحت، يعني الماء ما يمكنش يوصل لهنايا ويطلع من الفوق ويهبط. يعني دائما نقلبوا المواعن ديالنا نحطوهم هنا. من بعد مثلا عندي هنايا فنجان غناخذو هنا غنحطو هنا. ها وهذه غنحطوها في الوسط. دونك حنا عارفين بلي الماء غادي يوصل. غادي نسدو الطبقه الثانيه غادي نهبطو للطبقه الثانيه. فالطبقه الثالثه كتكون هذه الشبيكه هذه. فبالنسبه لهذه الشبيكه هذه اللي كتكون غادي نديرو فيها ملاعق وفرشيطات هما اللي غادي نستعملوهم في الاسفل كيف ما كتشوفوا بهذه الطريقه هذه. غنحطهم عشوائيه وغنحطوا دي هي هنا اي حاجه عندنا نحطوها فوالا. من بعد كنبدا غسل كنحطوهم بهذه الطريقه هذه. دونك واحد الحاجه اللي خاصني نوصيكم عليها هي هذه. دونك هنايا هاد البصله هادو شويه عاليين طوالين كي غادي ندخلوها اوكي. غادي نحاول نقرب لكم باش هكا تشوفوا مزيان كنعتذر. فهنايا كاينه عندنا هذه هي اللي كتخدم بها الآلة. هذه الدائره اللي كتدور هذه في الحاجه الاساسيه كي تدور ما خاصهاش تعرقلها شي حاجه، ما خاصهاش شي حاجه اللي توقفها. شوفوا مزيان كي غدور
فهاد الطباصل هادو كيوقفوا لينا الدوره. هانتوما شوفوا يعني كيحبسوا، يعني هاد الطبسي كيعرقل لنا حركه السير ديال الاله. هادشي علاش ما غاديش نديروهم لتحت، غناخدو هادو غيتحطوا الفوق باش الاواني يتغسلوا مزيان. فإلا كان كل مره في الدوره اللي كيدير هذا كتوقفوا هاد التبصيله، فهذا كيعني ان المواعين ديالنا غادي يخرجوا ما مغسولينش مزيان، حيت كانت هنايا كاينه واحد العرقله. فهادشي علاش ما ديروش اي حاجه قبل ما تشغلوا الاله ديال الاواني. اول حاجه جربوا هذاك واش كيدور بلا ما يقيس شي حاجه. الا دار وقاس شي حاجه حيدوا داك الحاجه وعاودوا نزلوها شويه ولا ديروها الفوق. اوكي يعني حنا متفقين. دونك بالنسبه لهاد الطباصل هادو ما غاديش نديروهم، غادي نحيدوهم حيت كيعرقلوا لنا حركه السير ديال والدوره ديال الاله. فهنايا غندوزو نكملوا طريقه وضع الاواني. هنايا فوالا هنا غادي ناخذوا غادي نحطهم بهذه الطريقه هذه. هنايا بقات لنا هاد الكاسرونه وغادي نصبر هنايا فوالا. وهنايا بقات لنا هاد المقيله هادي غنحطوها بهاد الطريقه. وهنايا كنشوفوا بلي اننا سالينا معاناتنا ديالنا ساهلين ماهلين. دائما الطباصل اللي يكونوا تحت المقالي الصغارين يقدروا ديروهم لتحت بالطريقه اللي درت انا. الفرشيطات المعالق كيكونوا دائما في داك الشبيكه اللي كتكون مع آلة الأواني. فأي آلة أواني ضروري كتكون عندها شبيكة ديال الفرشيطات وديال المعالق ضروريين. ومن بعد كنسدو هذا بحال هكا، كنحيدو هادو حيت ما عندناش البلاصه نخليوهم المره الجايه ان شاء الله. وكنسدو آلة الأواني ديالنا بهذه الطريقه. وكنشغلوها بهذه الطريقه ساعه ولا 3 ديال السوايع وكنشغلوها. وهادشي اللي كاين. ان شاء الله نكون فيدتكم بشي حاجه اللي ما كنتوش عارفينها. ومرحبا بكم كاملين في القناه، وكل نهار كنحط لكم معلومات جدادين على اي حاجه كتعلق بالمنزل. مرحبا بكم كاملين، شكرا لكم.